ياسر حبيبي، ممكن اتكلم معاك؟ ماشي. انا عارفه ان انت ولد شاطر، بتروح مدارس الاحد، بتحفظ ايات كتير قوي. بس انا ممكن اقولك على حاجه صغيره. تعرف زي ما بنحفظ كلمه ربنا وبنحفظ الايات، مهم قوي قوي ان احنا ننفذها ونعيش بيها. انت عارف كده؟ زي كلام الايه اللي بيقول: فكما قبلتم الرب يسوع المسيح اسلكوا فيه. اتفقنا؟ اتفقنا. اتفقنا يا ياسر.